يقول تعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. يعني بكرة أو المستقبل اللي أنت خايف منه أو حامل همه عند الله سبحانه وتعالى. سلام، كراكم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم جيتكم فيديو روتين من بعد ما كنت في دارنا وجيت لقيت كلش مغبر. déjà كنت جيت retard، قضيت غير قضيان خفيف هكا، والغدوة صبحت خدامة. من جيت من الخدمة عاد بديت في ال ménage اللي عليه الصح. الحاجة الاولى كيما شفتوا كنت مسحت الغبرة في البيوت وسيقتهم، بديت بهم هما الاولى وخرتهم، وجيت للكوزينة. هنا الصباح كنت تقهويت وروحت، كي جيت غسلت الماعين تاع الفطور اللي فطرت بيهم وتاع القهوة تاني كما كنتو تشوفوا راني نغسل. المهم جيت لقيت واحد الغبرة تحسبوا عام ما كنت في الدار وانا غير يومين ماشي بزاف، واحد الغبرة داخله متامنش عقلكم. المهم غسلت الماعين، وهنايا كنت شريت غلاف للطابله واحدة اخرى كنت شاركها معاكم. غادي نقلع هذا نغطي به الماشينه، ما عنديش باش نغطيها، وندير جديد في بلاصته. هنايا من بعد ما قلعت هذاك الغلاف وحكيت الطابله راني نسيق في الارض في الكوزينة حاشاكم. ومن بعد روحت صاي، من بعد ما نشفت الكوزينة ندير شوية صانيبو ونشف البيوت وكامل. وانا نغسل في الماعين كنت déjà درت القش يدور. المهم هذه صاحبتي اللي ما نستغناش عليها واختي وكلش البنات، درت القش ينغسل. كي كملت القش كان نغسل ونشف، قلعتها زدت نشرتها غير يضربها شوية هوا وخليتها هي تهوت نشفت وعاودت بلعتها. المهم البنات من بعد ما كملت، هذا هو الغلاف تاع الطابله كما راكم تشوفوا، شيتا rose على حسب هذاك ليزار تاع الطابله، اعطوني رايكم فيه. وهنايا في الفريجيدان راني معلقه هذا جدول وجبات الاسبوع، على حسب ما يكون عندي خضرة نكتب وجبات الاسبوع تاوعي باه ما نقعدش نخمم. و même الا كانت خاصتني حاجة خاصني نشريها كي نخرج ندير حسابي ليها ونشريها، مش حتى كي نجي نطيب ونقول خاصتني هذيك الحاجة. المهم من بعد ما كملت البنات روحت لهذه الفاليزه اللي باش نلمها ساهل، بصح باش نعاود نخملها وردها كما كانت تجيني حاجة ثقيلة ثقيلة، شكون كما كيفي. المهم هنايا كنت ديت هذه شوية البدعية، كان شوية برد، مرة برد مرة حمان. هادوك دوك زوج قفاطين تاني بدعية، كان déjà عرس خويا فوتناه وفات ما شاء الله، عقبال كل وحده متمنيه فرحه كيما هذه نقول لها ربي يرزقك بها. وهنايا بغيت نشارك معاكم منتجات العناية بالجسم اللي شريتهم من كنت في دارنا ومستحيل نستغنى عليهم. الحاجة الاولى هذيك صابرينا مزيله للروائح الجلدية خاصة في الصيف، ما نستغناش عليها ابدا. وكاينه حاجة الزوجة هذه كريمة تشققات القدمين ثاني، كل ما تكمل لازم نشري واحدة اخرى، كرعي كيولوا رطبين رطبين روعه. والحاجة الثالثة ثاني البنات كريم واقي ضد الشمس، مين راني نروح نخدم ولا راني نخرج ما رانيش نماكيي، ندير غير نغسل وجهي ونرطب وندير كريم ضد الشمس. هذا كنت نخدم بفيشي كملت لي ما لقيت، شريت هذه فلوكس كير، نجربها ونرد لكم بالخبر، واللي راهي مجربتها تكتب لنا راهي تحت في les commentaires. وشريت هذا ثاني زيت جونسون، كان عندي ال rose وشريت ال vert، ريحتها روعه شابه على ال rose، نستعملها بزاف les masques de gommage اطراف الشعر رطبي ال corps تاعي. المهم عندها بزاف استعمالات. وهذه دول شريتها في بلاصة المخمريه بالحليب، ما لقيتش المخمريه بالحليب هذاك تاع القبصه تاع الزاج، شريت هذه في بلاصتها. وهذا ال gloss حسبتها rose هكا ساعة لقيتها transparent، معليش المهم شباب، وفيه واحد الريحة شابه بنين، جاي بنين وجاي حلو. المهم هادو منتجات العناية بالجسم. المهم البنات الصيف ننصحكم بهذه صابرينال، surtout اللي تجيها بالخف ريحه العرق حشاكم عليكم وعلى هذه الصابرينال.